السلام عليكم ومرحبا بكم شيوات محمد. نتمنى يا ربي تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم غنوجد معكم واحد الاكلة، هاد الاكلة اللي كتكون من بطاطا خيزو والقرعه خضراء والفلفله، قطعتهم رقيق بال hachoir، ضفت ليهم البزار، قزبر يابس، الملحة، الكمون، قزبر ومعدنوس والثومه محكوكه. كنحركهم مزيان حتى يطيبوا. بعد ما كيطيبوا كنضيف لهم 4 البيضات وكنغطي عليهم. وهاد الاكلة ديالنا وجدات بسرعة. كنضيف لها الفرماج الوجه ديالها. كنعاود ندخلها الفران، وبعد ما خرجتها من الفران هذا هو الشكل ديالها. كنقدمها بالصحة والراحة.